السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. جبت لكم وصفة سلطة المشاوي واللحميس الأعراس، وصفة إكسبرس توجد في وقفة مع رخصة يا البنات، يجيكم طري مع جميع الأسرار، مقادير جد مضبوطة. وصفة هذه خبوها في عينيكم لعيد الكبير إن شاء الله ولحيانا ربي. ما تنسوش صلاة وسلام على رسول الله، ونقولوا بسم الله ونبدا في الوصفة تاعنا. لهنا عندي كمية تاع فلفل حار، هاد الكمية يعني كانت حوالي كيلو ورطل. واش ندير يا البنات؟ نشللها، نحي لها هذوك الريسان ونجي نقطعها عشوائيا ونرحيها في الاشواق. كيما قلت لكم راح نمد لكم وصفه الاعراس، وصفه هذه اكسبريس بلا ما تشوي الفلفل تاعك، واهم شيء انه يجي بزاف بنين. نكمل كامل الكميه تاع الفلفل تاعي، وضروري تلبسوا القفازات اذا كان الحار حار باش ما تحرقكمش يديكم. نرحي الكميه الاولى. لهنا كي نرحيها نحاول اني نخليها شويه تبان، ما نرحيهاش حتى وين تطلق لي الماء. لو كانت تطلق لكم الماء مش حتجيكم بنينه. لهنا عندي كميه تاع فلفل قناوه حوالي 5000. لهنا يستحسن انكم تنقعوها في الماء حتى وين يعني تطلق روحها، ومن بعد تفتحوها وتنحوا لها هذيك الزريعه تاعها. انا كنت مزروبه ما نحيت لهاش ديك الزريعه، يعني شللتها ودرتها ديرك. درت لها هنا كميه تاع زيتون اخضر اللي حيزيد له بنه على بنه، ونحطها فوق النار تتقلى على نار قليله حتى وين يذوب لنا كامل هذاك الفلفل، ويعني يولي القوام تاعو اطري. عندي لهنا 8 فصوص تاع الثوم، نجي نربيهم في المقله، ندير لهم شويه تاع الزيت ونحطهم على نار قليله يتقلاو. لهنا اياكم ويتحرق لكم الثوم. في نفس الوقت كانوا عندي حوالي 4 حبات تاع طماطم، كنت رحيتهم في الاشواق. تحبوا ترحوهم، تحبوا تسكرفجوهم كيما تقدروا تقطعوهم في الرقيق، لكن قطعوهم رقيق يا البنات. نجي نفرغ هذيك الطماطم فوق هذاك الثوم ونخلطها. لهنا هذه الطريقه يا البنات، شوفوا طريقتي المعتمده، يعني طريقه هذه تاعي انا ندير بها الحميس، يجي بزاف بنين وكانكم شويتوه. ندير لهنا شويه فلفل عكري، شويه فلفل اسود، شويه تاع الملح في صلصه الطماطم، نخلطها ومام طون ندير الملح في الفلفل ونخليهم لهنايا يعني يطيبوا على مهلهم لهنا حتى كيدوب لي كامل هذاك الفلفل باش نضيف له هذيك الطماطم. جربوها بهذه الطريقه، وعلى بالي بلي اذا جربتوه حتولوا معتمدين على هذه الوصفه، لانه ما تشووا الفلفل ما والو، ما تخدموا بكميه كبيره، تقدروا تعتمدوها كمشروع للأعراس، للأفراح، للمناسبات، وأكيد راكو حتنجحوا فيه. وأكدوا لي على البنة، شوفوا لهنا بعد ما تجمرت شوفوا كيفاش طاب ما شاء الله. ونصيحة فقط يا البنات، حاولوا أنكم تنحوا كامل الزريعة اللي في الفلفل تاعكم، سواء فلفل قناوة سواء الفلفل عادي، يعني ما جاياش تبيعوها وتكون فيها زريعة. أنا يا الفلفل القناوة تاعي يعني ما كنتش نفختو، درتو هكذاك، يعني ما قدرتش نحي الزريعة. لهذا ننصحكم انكم تنحوا هذيك الزريعه كامل، سورتو الا درتوه مشروع. نجو نديرو لهنا الرخصاص تاعنا. عندي 6 كيسان تاع سميد رطب، حبيت نمدهولكم لكم بمقادير مضبوطه هكا باش جميع مبتدئه ينجح معها من اول استعمال. عندنا ملعقه صغيره ممسوحه تاع خميره الخبز، ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه. الدور الخميره الكيميائيه تخلي الرخصاص تاعكم يجيكم قاطو بزاف بنين. عندي لهنا لكل كاس تاع سميد ندير له ملعقه صغيره تاع ملح. نخلط المكونات الجافه ونضيف لها لهنا ملعقه كبيره تاع عسيله. هاد العسيله صنع منزليه البنات، كنت سبق وخدمتها معاكم. عندنا لهنا ملعقه كبيره تاع زبده تكون طريه بدرجه حراره المطبخ، وعندنا كاس غربع تاع الزيت. هذيك الملعقه تاع الزبده اللي حتزيد لكم بنه على بنه للرخصاص تاعكم. الكاس غربع يا البنات بالنسبه للناس اللي ما يعرفوش كاس غربع، يجي كاس ناقص 2 صباعتين، هذا هو الكاس غربع. نضيف لهنا الماء الدافئ، نضيفه فوق هذاك الزيت، ولا هنا ما نبسسها ما والو. هذا هو السر تاع الرخصاص تاعي. نضيف الماء يعني مع الزيت مع الزبده، ونطم العجينه تاعي ديريكتومون. ضفت الكاس الاول تاع الماء، والكاس الثاني بقيت نضيف فيه تدريجيا. لهنا السميد تاعي داري 2 كيسان تاع الماء. نتوما الكاس الثاني بقاو تضيفوا فيه بالعقل، لانه كل سميد وكيفاه. كاين سميد اللي يتشرب، وكاين سميد اللي يعني كي ديروا الماء يطلق. يعني نتوما ضيفوا الكاس تدريجيا،
ولهنا بعد ما ضفت الكاس الثاني كامل نخليها تريح فوق سطح العمل حوالي 2 دقائق باش نشوف اذا تشرب لي سميت، اذا نضيف له الماء ولا لا. بعد ما خليته يريح لي 2 دقائق لقيته تشرب لي شويه، لكن ما يحتاج اني نزيد له الماء. نبقى نطمفه بيدي. شوفوا القوام تاعو في الاول كان يعني مطلوق شويه ودوكا راهو شد روحو. نقسموا لهنايا على 3 كرات، تحبوا توزنوهم تحبوا ديروهم عينكم ميزانكم. انا خرجوا لي 3 خبزات كبار، تحبوا ديروهم خبزات صغار اقسموهم على 5 خبزات يا البنات. نجي نطمها. شوفوا لي نوري لكم لهنا القوام تاعها كيفاش راهو، يعني ماشي مطلوق وماشي يابس، يعني العجينه تاعكم تكون طريه شويه. نجي نقسمها على 3 كرات. ولا هنا ما ساعدتنيش الجفنه، نحب نخدم فوق سطح العمل. نبقى ندير لها هكا بهذه الطريقه، يعني نحاول اني نلوزها ونحاول اني يعني نليسي لها الوجه تاعها بلا ما ندلكها ما والو. درت 2 خبزات صغار شويه وخبزه كبيره. كيما على بالكم باللي سميد يحب العجين، لكن احنا الوصفه تاعنا اليوم ما نعجنوه ما والو، جوست يعني نليسيو له الوجه تاعو باش ما يجيناش التشققات في الخبزات تاعنا. نحاولوا انه نقطعوا العجينه تاعنا. كيما على بالكم باللي الرخصاص يحب العجينه كي تقطع عكس المحاجب والمسمن. نحاول نبقى نديرلو بيدي هكا، يعني دالي حوالي دقيقه برك يا البنات، ما داليش كامل الوقت. نبقى نقطع في العجينه ونبقى نلوز فيها بهذا الشكل حتى ونيتليسا الوجه تاعها، يعني لهنا راني في الجفنه ومن بعد نخدمها فوق سطح العمل. كيما قلت لكم انا يعني والفت نخدم فوق البلون دو ترافاي. شوفوا هنا ما حبيتش نجري لكم الفيديو، حبيتكم تشوفوا خطوه بخطوه باش تشوفوا كيفاش كانت العجينه تاعنا في الاول وكيفاش ولا القوام تاعها املس. يعني ضروري انكم ديروا هذه الخطوه. بزاف من الناس كانوا يقولوا لي يا ام ياسر الفطير تاعنا يعني كي نحلوه يجينا مشقق في الجوانب. السبب الاول انكم العجينه تاعكم تخلوها يابسه، يعني ما تمدولاش حقها في الماء. والسبب الثاني انكم ما تليسيولوش الوجه تاعو بهذه الطريقه فوق سطح العمل. شوفوا العجينه تاعنا كيفاش ولات ملسه، ولات ما شاء الله. نكمل بنفس الطريقه يا البنات. في الاول نحاول اني نقطع العجينه تاعي ومن بعد نبقى ندير بهذا الشكل بيدي يا البنات، يعني مع البلون دو ترافاي ولا فوق الطابله ولا حاجه اللي ساعدتكم حتى وين تولي لنا يعني ملساء. تدي لكم حوالي 30 ثانيه الكل كره. تحبوا ديروا هذه العمليه، تحبوا تعجنوها بالبيتخان تبقى عندكم. نغطي العجينه تاعي باش ما تتيبسليش في الوجه يا البنات. نغطيوها بساشي ولا بطرشونه ونخلوها تريح 5 دقائق. بعد ما ريحت لي 5 دقائق نجي نبدا بالخبزه الاولى يا البنات. شوفوا تحبوا تحلوها بيديكم بهذا الشكل، تحبوا تستعملوا الحلال. انا نحب نستعمل يدي ومن بعد نستعمل الحلال حتى نتحصلوا على خبزه دائريه. لان في نفس الوقت الطاجين تاعي راهو يسخن على درجه حراره متوسطه. نتقبوا الخبزه تاعنا كامل بالفرشيطه ولا بهذه الاداه تاع الميدفاي، نتقبوها من تحت ومن بعد نحطوا الجهه اللي تقبناها نحطوها من تحت يا البنات. نحطوها في الطاجين ونزيدوا نتقبوها من فوقها باش ما تنفخ لكمش، ونخلوها تطيب على درجه حراره متوسطه. ما نديروهاش النار عاليه وما نقصولهاش النار. كيفاش نعرفوها باللي تحمرت لنا من تحتها من جميع الجوانب؟ تسيبوها يا البنات ولات لكم صفرة، يعني الخبزه تاعكم من الفوق كامل ولات صفراء. اذا سبتوها جهه صفراء وجهه بيضة معناتها جهه حمارت وجهه مازالها بيضة. بقاو تدوروا في الخبزه تاعكم حتى وين تشوفوها ولات لكم كامل صفراء. كي تسيبوها كامل صفراء تقلبوها راكم رايحين تسيبوها دات لكم هذا اللون الجميل. هذا اللون تحصلنا عليه من الملعقه الكبيره تاع العسيله. تحبوا ديروا عسيله، الا ما كانش عندكم تعوضوها بالسكر. لهنا هاد الوصفه يا البنات، هاد الوصفه انا كنت معتمدتها كمشروع والحمد لله ما كاش اللي كلا الرخصه تاعي وما عجبوش. حبيت نحطه لكم صدقه جاريه على خويا احمد وابي ربي يرحمهم. هاد الوصفه كي كنت نديرها في قنواتي كانت تجيب اعلى مشاهده والحمد لله ما كاش اللي جربتها وما عجبتهاش الطريقه هذه. نقسم معاكم باش تشوفوا كيفاش تجي ما شاء الله طريه. تبعوا كامل لي زاستيس والاسرار وعلى بالي حتنجحوا فيها من اول استعمال. نقولكم غالياتي وصلنا نهايه الفيديو. لك عجبكم لا فيديو حبيباتي ديروا جيم وبارطاجيو الوصفه. نقولكم تهلاو في روحتيكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله وسلام.